أميرة نادت بكير، راني ماشية ندير ال petit déj اللي قليل في حياتي وين درت ال petit déj في les hôtels parce que ما نوضش اختي، ما نوضش، ما يمكنش، نحب نرقد. يلا راح احضر نفسي، راح اتمكيج. Let's go let's go let's go. كي قلت لكم راح نتمكيج، مانيش راح ندير maquillage complet، pourtant جبت معايا مكياج تاعي وكاع، جبت ال fond de teint، جبت شحال من حاجة، mais راح ندير غير les cils، راح نرسم حواجبي وندير ال gloss. هاد ال gloss خيرت شريته البارح من عند Sephora. Et en parlant على المكياج، بالكو تشريو هاد الماسكارا تاع Benefit، بزاف غالية وتعيف، تخلي لكم هذاك ال noir يسيح ال ricil après ما تحطوه يسيح لكم على عينيكم، توليو تبانو cernés. هذا خطا. هاد الماسكارا راهي تبان لي بزاف هايلة. Bon راح نصحح parce que قصت روحي شوية من الفوق، نصحح بال coton-tige. ايوه OK، تبان بزاف هايلة. شوفوا كيفاش طلعت لي. حبيت الأميرة جاهزة وحاضرة. Bon لبست super simple، لبست un pull noir مع une jupe و des bottes، ولبست les trenchs. Bon جبت غير les trenchs تاعي، جبت le trench noir et هذا ال beige. I'm in love. شوفوا la finition تاعهم، la couleur en plus يخرجوا مع كلش. شوفوا حبيت فيه 3 couleurs، كاين بيج، كاين noir وكاين bleu. ديروا la livraison 58 ولاية و دوك لكم le lien باش تكومونديوه. يجي مع كلش، il est pratique، ماشي ثقيل. Et pour mon parfum du jour، خيرت le parfum تاع Dahlia Divine تاع Givenchy، خديتو من عند SB Beauty تاع ستيف. عليكم les parfums originaux تاعي كاع ولا les parfums de niche ناخذهم من عند SB Beauty اللي جايين في ال Parc Mall تحت en face Uno، parce que ندير فيهم confiance à 1000%. صح des parfums originaux avec de très bons prix، وما عندهمش غير les parfums، عندهم même الماكياج، عندهم les lisseurs، عندهم كلش. Franchement j'adore. Normalement يديروا la livraison تاني. هذا بزاف هاي، c'est un parfum floral. قلب يهبل أمسي، ما خصو والو، أنا حارة. أميرة في الباخرة. Temmuz Şehitler Köprüsü, Ortaköy ile Beylerbeyi arasında 1973 yılında inşa edilmiş, su yüzünden 64 metre yüksekliği ve 1701 metre uzunluğu. أميرة خاصت الدورة تاعها في البوسفور. Ticket دوكا كنت نحسب الليرة، درنا 100 ليرة ساعة، يعني 100,000 جزائرية. مليحة. سيداتي سادتي، البابور على وشك أن يجاري في محطة بشكتاش، مانيش متأكدة، المهم قيلة. أتمنى أنكم استمتعتم بهذه الرحلة. كابتن هذه السفينة وطاقمه يتمنى لكم أنكم استمتعتم. أميرة راهي بخير، عادت لها الحياة، الحياة حلوة والحمد لله. Let's go.